مرحبا، طرح واحد الأخ واحد السؤال اللي هو مهم جدا. شنو هي المشاكل الاقتصادية الكبيرة اللي كيعاني منها الاقتصاد المغربي؟ بطبيعة الحال المشاكل ديال الاقتصاد المغربي هي متنوعة ومتعددة، ولكن كاينين جوج ديال المشاكل اللي هي كبيرة، واللي هي رئيسية واللي هي كتخلي الاقتصاد المغربي ما كيمشيش بديك الوتيرة اللي بغينا حنا كاملين. المشكل الأول هو عجز ديال الميزان التجاري. باش نفهموا عجز ديال الميزان التجاري، هو بكل بساطة هو الفلوس اللي كنجمعوها من التصدير، من الصادرات اللي كنصدروهم، ما كتكفيناش باش نخلصوا الواردات ديالنا. بحال شي واحد كيدخل 1000 درهم ولكن كيخسر 10000 درهم، ديما عنده واحد العجز. هذا هو العجز ديال الميزان التجاري اللي كيبلغ تقريبا بشكل سنوي واحد 29 مليار ديال الدولار. يعني كل سنة المغرب تيخصو 29 مليار ديال الدولار باش يكمل بها الفلوس ديال الحاجيات ديالو، ديال الواردات ديالو. يعني القمح، الغاز، البترول، اي حاجه بغى يشريها تيتخصو واحد 29 مليار ديال الدولار اضافيه، كيجمع داكشي اللي باع اولا داكشي اللي صدر. صناعه السيارات، داكشي اللي كنصدروا ديال السيارات، الفوسفات، الفلاحه، كل داكشي اللي كنصدروا كنجمعوا دوك الفلوس ديال اللي كندخلوا منهم، وتيخصنا فوق من دوك الفلوس اللي جمعنا 29 مليار ديال الدولار بشكل سنوي، باش نقدروا انه نشريو الحاجيات ديالنا على المستوى الدولي. علاش؟ لان على المستوى الدولي بغيتي تشري اي حاجه غتشريها بالعمله الصعبه، ما تشريهاش بالدرهم المغربي. بالتالي انت في حاجه دائما العمله الصعبه، وفي حاجه دائما انك دير التجاره. هذا الشيء السبب ديالو مجموعه من الاشكاليات، ولكن ابرز هذه الاشكاليات هو اننا اليوم حنا واحد البلد اللي هو بلد فلاحي، والفلاحه بكل التعقيدات ديالها تنصدروا فيها تقريبا كل سنه 84 مليار ديال الدرهم. هي 8.4 مليار ديال الدولار، ما غير كافيه نهائيا باش تغطي لنا المصاريف ديالنا على المستوى ديال الواردات. بالتالي الحل ديالنا هو انه يجب ان نتحول لواحد البلد صناعي، لان الصناعه كتعطينا واحد الموارد اللي هي كبيره، وكتعطينا واحد القيمه مضافه كبيره، وكتمكننا ان نبيعوا منتجات اكثر وبالتالي ندخلوا اكثر. اليوم الصناعه كدير 15% من الناتج الداخلي الخام ديالنا. باش نولوا بلد صناعي او نتحولوا لواحد البلد اللي هو صاعد، خصنا نرفعوا من القيمه ديال المساهمه ديال الصناعه ديالنا في الناتج الداخلي الخام ديالنا من 15% اللي كاينه حاليا ل 30% او لا 40%. باش نديروا هذه العمليه تيتخصنا طاقه، لان الا بغيتي تصنع تيتخصك طاقه. حنا للاسف عندنا تبعيه طاقيه للخارج تقريبا 90%. سنة 2022 خسرنا 16 مليار ديال الدولار، 154 مليار ديال الدرهم في الفاتورة الطاقية. باش شرينا البترول والغاز والحاجيات الطاقية ديالنا من الخارج خلصنا 16 مليار ديال الدولار سنة 2022 فقط بوحدها. 16 مليار ديال الدولار هي القيمة باش غننظموا حنا واسبانيا والبرتغال كأس العالم، حنا خلصناها في الفاتورة الطاقية. 16 مليار ديال الدولار هي تقريبا نص ديال العجز ديال الميزان التجاري. يعني السبب الرئيسي اللي كيخلي عندنا العجز ديال الميزان التجاري راه هو الطاقه اللي ما عندناش، حيت حنا ما كننتجوش البترول، وبالتالي عندنا مشكل. حتى الا بغينا نتقدموا في الصناعه ديالنا وبغينا نتحولوا لبلد صناعي تيخصنا طاقه، ولكن راه قد ما كتزيد في الحجم ديال الصناعه ديالك قد ما كتزيد في الحجم ديال الطاقه ديالك، وبالتالي كتبقى في نفس المربع، كتدخل فلوس من الصناعه ولكن كتخسرهم في الطاقه. وبالتالي هنا فين حصل الوعي عند المغرب وعند اعلى سلطه في البلاد اللي هي جلاله الملك، انه ضروري خصنا نديروا التحول الطاقي، وان مصادر الطاقه ديالنا ما خصهاش تبقى فقط غير في الطاقه ديال البترول وديال الغاز، وخصنا نمشيو للطاقات المتجدده، لان عندنا امكانيات. وخصنا في افق 2030، هذا هو المخطط اللي كاين، هو انه المصادر ديال الطاقه ديالنا خصها تكون 52% من المصادر المتجدده، وبالتالي نطيحوا ديك التبعيه للخارج ونقلصوا من العجز ديال الميزان التجاري. لان العجز ديال الميزان التجاري مشكل كبير ومشكل اقتصادي كبير بالنسبه للمغرب، لان المغرب راه ملي ما تيلقاش العمله الصعبه تيخصو يمشي يتسلف،
وإلا مشى تسلف تيدير اختلالات اقتصادية. أول اختلال اقتصادي هو الميزانية ديالو، لأن هذاك الفلوس اللي غيتسلفها راه غيخلصها من الميزانية بشكل سنوي. هذاك الفلوس ديال الكريديات اللي نورمالمون كان خصها تمشي في الاستثمار وتمشي في القطاعات الاجتماعية، وهذه تيولي خصك تمشي تخلص الكريديات ديالك، من تخلصها من الميزانية ديالك، وبالتالي كتوقع لك اشكاليات اقتصاديه. وبالتالي اهم مشكل اقتصادي كاين عندنا في المغرب هو العجز ديال الميزان التجاري، اللي اهم الاسباب ديالو هو الطاقه. لهذا اليوم حصل الوعي عند المغرب باش نمشيو نديروا الطاقه البديله. لهذا وليتو كنشوفوا المشاريع ديال الطاقه الريحيه، ديال الطاقات المتجدده بصفه عامه، الطاقه الشمسيه، ولينا كنسمعوا الهيدروجين الاخضر، ولينا تنشوفوا المحطات ديال الطاقه الريحيه في الداخله في طنجه، نور واحد، نور جوج، ميدالت، واحد المجموعه ديال المشاريع. علاش؟ لانه اليوم تيخصنا نديروا التحول الطاقي. الا بغينا نطوروا اقتصاديا ولا بغينا نولوا واحد البلد صاعد، تيخصنا يكون عندنا مصادر الطاقه ديالنا، وخصنا نقصوا من الفاتوره الطاقيه، لان كتخلق لنا اشكاليات سواء في الميزانيه او لا في الميزان التجاري او لا في القدره ديالنا على التعامل التجاري على المستوى الدولي. هذا المشكل رقم واحد. المشكل الثاني هو جوج ديال الاشياء، هو الريع والفساد. اليوم الا بغينا نبنيو واحد الاقتصاد متطور وقادر ينافس وقادر يجذب مستثمرين يجيو عندنا هنا المغرب، وقادرين نخلقوا ديناميه اقتصاديه اللي هي كبيره، واللي تمكننا انه ننافسوا على المستوى الدولي ونقتحموا افريقيا ومجموعه من الاشياء، ما يمكنناش يبقى عندنا مظاهر ديال الريع. والريع باش نفهموه بشكل بسيط جدا، هو اي واحد ما كيدير حتى شي حاجه، لا ينتج، لا يساهم نهائيا في الدوره الاقتصاديه وكيدخلوه الفلوس. هذا هو الريع. هو اي واحد ما كيدير والو وكيدخلوه الفلوس، بحال في لي زاغريمون ديال الطاكسيات، ديال الكيران، ديال واحد ديال الصيد، ديال واحد المجموعه المقاليع، ديال واحد المجموعه ديال القطاعات الاقتصاديه. ما يمكنش نبقاو في واحد الاقتصاد اللي هو اقتصاد ريعي ديال الناس ما كيديروا حتى شي حاجه، ما كينتجوا، ما كيتنافسوا، ما كيخلقوا ثروه، ما كيديروا حتى شي حاجه وكيدخلوهم الفلوس. هاد الريع لا يمكن ان الاقتصاد المغربي باقي يستمر فيه نهائيا. المشكل الثاني هو الفساد. ما يمكن لكش تبني اقتصاد وانت عندك مظاهر ديال الفساد في التركيبه الاقتصاديه ديالك ككل. ما يمكن لكش يكون عندك الفساد وتطمح انك تبني اقتصاد كبير، لان الفساد غيمنع لك المنافسه، اللي هي شرط اساسي ديال الاقتصاد، اللي هو غيحيد لك النزاهه، اللي هو غيهرب لك المستثمرين، اللي هو غيمنع لك اي تطور اقتصادي. لهذا اليوم ملي تنشوفوا اليوم هاد رؤساء جماعات اللي تيمشيو للحبس، وهاد البرلمان اللي تيمشيو للحبس، وهاد المسؤولين اللي تيمشيو للحبس، علاش؟ لان المغرب ولات عنده وعي. اليوم المغرب عنده خطه نمويه 2035 اللي هي النموذج التنموي الجديد. خصني نولي بلد صاعد. باش نولي بلد صاعد راه ما يمكنش يبقى عندي الفساد نهائيا. الفساد والريع ما يمكنش يبقى عندي في البلد. وبالتالي اليوم المشاكل الاقتصاديه الكبيره اللي كاينه في المغرب هي العجز ديال الميزان التجاري، واللي السبب ديالو هو الاعتماد فقط على الفلاحه، وضروره الرفع من المساهمه ديال الصناعه في الاقتصاد الوطني. وباش نرفع من الصناعه خصني طاقه، والطاقه هي المشكل الكبير اللي عندي في المغرب، سواء ماديا سواء من ناحيه ديال التطور. والمشكلين الاخرين اللي تكلمنا عليهم هما الفساد والريع. بالتالي اصلاح الاقتصاد المغربي ضروري خصو يمر من هاد جوج ديال المشاكل الكبيره. اولا خصنا نقلصوا العجز ديال الميزان التجاري ديالنا لان كيكلفنا غاليا، وثانيا تيخصنا نحاربوا شي حاجه سميتها الريع وسميتها الفساد.